اي. راح اسالك دكتور انا. وين اجلته؟ شو بطلت؟ شنو الاسم الكامل والعمر؟ العمر يا ويلي الله. راح تعطيني الاسم الكامل والعمر. العمر ماجد ياسين حمد علي، وايضا العمر ما راح نقول. العمر كيفك؟ لا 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 ندق الخشب. ندق الخشب. المشهد يقول بلي واحد يقرأ جريدة، بلي بس اعرف الجريدة من النص او صوت فيروز بال background، مطر شوية ينفنف. ينفنف؟ ينفنف يدش، وبخار من الشاي طالع. اريدك تمثل لي بخار الشاي. مو بخار، راح تمطر هاي. زين الاختبار الثاني يقول صوتك حلو انت طبعا. يا ويلي. غني حافظ الفيروز؟ لا والله خلينا نحفظ روحي من هذا الاغاني اللي احفظها. اريد فيروز بفرج وهاب. إيه؟ فرج وهاب. إيه؟ يغني فيروز. بتروح لك مشوار. لا مو فيروز. ممكن بتروح لك مشوار، يلا نمشيها بتروح لك مشوار. داخل حسن لانه فرج قريب على يا ليلي يا ليلي يا ليلي الله، عظمه على عظمه. شو ما اقول لك نطلع من شرخ الموجود يعني.